السلام عليكم ومرحبا بكم l'équipe. وفرنا لكم اليوم nouveau modèle في les pots هادوما اللي يجونا en céramique، فيهم trois pots هكذا كيما راكم تشوفوا، وحده للاتاي، وحده للقهوه، وحده للسكر. يجونا en céramique، يجوا بالغلق تاعهم اللي يجي بالبامبو، ويجونا تام بال support تاعهم. هادوما le prix تاعهم 260. مرحبا بكم. السلام عليكم l'équipe، في هاد la vidéo نبريزونتيو لكم un nouveau modèle توفر في les pots تاع les épices. هاوليك le modèle كيفاش يجي، يجوا فيه خمسة les pots بهاد la forme، حاجة بزاف شابة كيما راكم تشوفوا. يجوا en céramique، يجونا بال couvercle تاعهم اللي يجي بالبامبو، يجي فيه joint، تسمى حاجة تتغلق bien. كل وحدة واش يجي فيها الكتيبة تاعها، يجوا فيها ثلاثة من التحت وزوج من الفوق كيما راكم تشوفوا. يجونا بال support تاعهم اللي يجي بال bambou. Le prix تاع هاد l'ensemble 390. مرحبا بكم. نجوزو دوكا les ensembles تاع la vinaigrette اللي توفروا فيهم 3 موديل. نبدا لكم premier modèle، هاوليك كيفاش يجي، يجوا فيه deux bouteilles هكذا، وحده للزيت، وحده la vinaigrette، ويجونا بال support تاعهم اللي يجي بالبامبو، يجونا بالغلاق تاعهم. هاوليك كيفاش يجي، هاوليك le prix تاع هاد l'ensemble 190. مرحبا بكم. نجوزو دوكا deuxième modèle اللي توفروا في هادوما les ensembles تاع la vinaigrette. هاوليك يجوا فيه deux bouteilles هكذا، فيهم الكتيبه، وحده la vinaigrette وحده للزيت، مع هاد ال motif تاع le cœur منا. يجونا بالغلاق تاعهم اللي يجي بالبامبو. هاوليك يجي فيه joint يتغلق مليح، وهادي هي القرعة تاع الزيت. Le prix تاعهم 280، la matière تاعهم en céramique. مرحبا بكم. Un nouveau modèle في les pots تاع les épices بزاف شباب كيما راكم تشوفوا l'équipe. وفرنا لكم un nouveau modèle في les pots تاع les épices اللي يجوا فيهم 3 pots هكذا en céramique، كل وحده واش يجي فيها motif، تاع لاتاي هاي ليك، تاع القهوة وتاع السكر. تاع لاتاي تجي la dimension تاعها كبيره، تاع القهوة تجي moyenne، وتاع السكر تجي هي صغيرة كاع. يجونا بال couvercle تاعهم اللي يجي بالبامبو ويجي بال support تاعهم. هاوليك ال support تاعهم يجي منا باش تقدروا ترفدوه. Le prix تاع هاد l'ensemble 360. مرحبا بك. L'équipe، نكملوا toujours مع le nouvel arrivage اللي دخلنا في le rayon تاع السيراميك. نبدا لكم la vidéo بهاد السكريه، حاجة بزاف شابه، تجينا en céramique، تجيب الغلاق تاعها اللي يجي بالبامبو، وتجيب la cuillère تاعها اللي تجينا تان en céramique. Le prix تاعها 50 000 la pièce. توفرت تان هاد ال porte-cuillères بها ب les cuillères تاعها. ال pot تاعها يجينا en céramique، support تاعها يجينا بالبامبو، فيها ثلاثة les cuillères هكذا وفيها ثلاثة les fourchettes هكذا. Le prix تاعها 150. مرحبا بكم. L'équipe، نكملوا لكم toujours مع nouvel arrivage اللي دخلنا في le rayon تاع السيراميك. في هاد la vidéo نبريزونتيو لكم هاد البري، حاجة بزاف شابه، يجي en céramique. هاوليك من الفوق يجي باش ترفدوه منا بالبامبو، ويجي ب l'assiette تاعو اللي تجي en céramique. يجينا تان بال support تاعو يجينا بالبامبو، ويجي منا في هاد العفايس منا باش تقدروا ترفدوه. Le prix تاعو 160. مرحبا بكم. السلام عليكم، مرحبا بكم l'équipe. Toujours مع سلعه البامبو، وفرنا لكم هاد البلاطو اللي يجي فيه 40 سنتيمتر على 15 سنتيمتر. ال prix تاعو 120. يجوا فيه اليدين هكذا بال doré كيما راهو يبان. دخلونا تان هادوما les plateaux هكذا صغار، prix تاع 70. وفرنا لكم تان هادوما les planches، هام كيفاش يجوا، le prix تاعهم 80. مرحبا بكم. L'équipe، ولي كانوا سقساونا على هاد le modèle تاع les services café au lait، راهو توفر، يجي 24 pièces، يجينا simple، حاجة بزاف شابه، ويجوا فيه des bandes بال doré، فيه 6 les tasses café au lait وفيه 6 les tasses café noir. هام ليك يجوا ب les sous-tasses تاعهم، 24 pièces، le prix تاعو 400. مرحبا بكم. Toujours مع nouvel arrivage، زدنا وفرنا لكم هاد ال porte-ustensiles مع les ustensiles تاعها، يجوا فيها 7 pièces. نوري لكم برك شي يجي فيها، تجي فيها porte-ustensiles تاعها، هاي اللي كيفاش تجي en acacia، ويجوا فيها 7 pièces هكذا، تجي فيها la louche تاعها، يجوا فيها 7 pièces كيما قلت لكم. Le prix تاعها 250، les ustensiles و porte-ustensiles تاعهم يجي ensemble 250. وكيما زدنا وفرنا لكم هاد la série اللي يجي فيها porte-cuillère و porte-fourchette وتاع المواس، يجوا ب l'assiette تاعهم. هامليك كيفاش يجوا، هادوما يجونا بال bambou، le prix تاعهم 200. مرحبا بكم. السلام عليكم l'équipe، وفرنا لكم اليوم هاد الطقم تاع ما زمزم، حاجة بزاف شابه، يجوا فيه ست كيسان هكذا، ويجي فيه la théière تاعو، هاي ليك كيفاش تجي، ويجينا بالبلاطو، هاوليك يجي بال doré. Le prix تاعو 420. تما فيه 8 pièces، كلش فيه 8 pièces. هاوليك بلاطو تاعو كيفاش يجي، ال motif تاعو حاجة بزاف شابه كيما قلت لكم. Le prix تاعو 420. مرحبا بكم. وكاين تان هاد les modèles ما بريزونتيناهمش في la vidéo اللي قبلها، كاين هكذا في ال blanc. وكاين هكذا في ال gris، le prix تاعهم 140. مرحبا بكم. وكيما زدنا وفرنا لكم une gamme بزاف شابه في les couscoussières و les marmites. نبداو لكم ب les marmites تاعها اللي يبداو من 24 سنتيمتر حتى ل 28 سنتيمتر، حاجة بزاف شابه. الغطا تاعهم يجينا زجاج، يجونا منا entourés بالسيليكون، اليدين تاعها يجوا بال silicone، même منا يجي فيها السيليكون باش ترفدوها. تجينا inox 18 10 من la marque Kitchen، كيما راكم تشوفوا تتحط فوق l'induction. كيما هذه 24 سنتيمتر، le prix تاعها 440. عندنا في 26 le prix تاعها 400. كنا présentينا لكم في la vidéo اللي قبل les marmites تاع هاد la gamme. دوكا نجوزو les couscoussières. عندنا في 4 لتر، le prix تاعها 730. جينا بالغطا تاعها، toujours entourée بال silicone، اليدين تاعها يجونا بالسيليكون. هاي لك ال couscoussier تاعها كيفاش يجي. هادي ترفد حتى ال 4 لتر، وتجينا تان ب joint منا كيما راكم تشوفوا، حاجة بزاف شابه، prix تاع 730. كاين هكذا في 6 لتر، prix تاع 780، وكاين في الكبيرة كاع في ال 8 لتر، prix تاع 840. مرحبا بكم. وختموها لكم بهاد le modèle في les ensembles تاع la vinaigrette اللي يجونا en céramique، يجوا فيها deux bouteilles هكذا. هاي لك la forme تاعهم كيفاش تجي، حاجة بزاف شابه en céramique، ويجوا فيها deux salières هكذا، وحده للملح، هاد joint منا يتنحى باش تعمروه، وحده للفلفل الكحل. هاي لك يجونا بال support تاعهم اللي يجينا تان بالبامبو ويجي منا شوية بال métal. le prix تاعهم 240. مرحبا بكم. وفي les services à thé وفرنا لكم un nouveau modèle، هاولي كيفاش يجي. يجو 12 pièces، 6 les tasses مع 6 les sous-tasses تاعو. تجي فيه هاد ال motif تاع الشجره، تجي فيه une bande بال doré من الفوق، وهو ليك sous-tasse تاعو كيفاش يجي. le prix تاعهم 12 pièces ب 2000 دينار. وكيما وفرنا لكم تان هادوما les verres à thé، هاولي كيفاش يجي، تجي باليد تاعو وتجي فيه une touche منا بال doré. le prix تاعهم 6 pièces ب 2000 دينار. مرحبا بكم. كيما زدنا وفرنا لكم un nouveau modèle في les mugs بزاف شباب، la matière تاعو بورسولان هذاك نقي. هاوليك يجي باليد تاعو، هاي لك la forme تاعو كيفاش تجي، هاوليك ال motif اللي يجي فيه وكبير يرفد. le prix تاعو 120 la pièce. توفروا تان هادوما تاع القهوه، فيهم plusieurs couleurs، يجوا بالغطا تاعهم، يجونا inox من الداخل. هام لك les couleurs اللي كاين. وكاين تان هاد le modèle يجي كبير شويه، هذا تاع tisane ولا تاع اتاي، يجي ب la paille تاعو، يجي بال couvercle تاعو تان. le prix تاعو 65 la pièce. مرحبا بكم. وكيما زدنا وفرنا لكم تان هادوما les mini bols en céramique، حاجة بزاف شابه، السيراميك تاعهم بزاف نقي كيما راكم تشوفوا. هادوما يتمشاو هكذا ب les deux pièces، يدخلوا لل four، يحملوا température حتى ل 200 degrés. le prix تاعهم 60,000 les deux pièces. مرحبا بكم. ومع سلعه البامبو وفرنا لكم des nouveaux modèles. نبدا لكم بهاد ال support rotatif لي دور. كنا خدمنا معكم déjà la dimension صغيرة اللي يجي فيها 30 سنتيمتر اللي دير 140. كاين هاد la dimension الكبيرة فيها 36 سنتيمتر، le prix تاعها 165. كاين هادوما les supports تان فيهم deux modèles. كاين هذا، هام لي كيفاش يجوا الرجلين تاوعو، le prix تاعو 140. وكاين هاد الموديل، هام لي كرجليه كيفاش يجوا، كيف كيف le prix تاعو 140. مرحبا بكم. نكملو toujours مع le nouvel arrivage في سلعه البامبو. وفرنا لكم هاد la planche à découper، هاي اللي كيفاش تجي، حاجة بزاف شابه، la qualité تاعها بزاف شابه. هاي ليك l'épaisseur تاعها كيفاش تجي، تبان قدامكم. le prix تاعها 85 la pièce. وفرنا لكم تان هادوما، le prix تاعهم 70 la pièce. هاي ليك l'épaisseur تاعهم كيفاش تجي. كاين هادوما les mini assiettes، le prix تاعهم 40,000 la pièce. كاين هادوما تان le prix تاعهم 70 la pièce، يديروا فيهم مكسرات ولا. كاين هادوما le prix تاعهم 110. كاين هاد le modèle، le prix تاعو 70 la dimension صغيره، وكاين la dimension الكبيرة le prix تاعها 80. مرحبا بكم l'équipe. ومع les plateaux تاع البامبو نوري لكم واش راهو disponible. كاين هاد le modèle، هاولي كيتمشى هكذا ب les 3 pièces، فيه وحده صغيره، وحده moyenne، وحده كبيره. هادو هما اليدين تاعو يجوا بال doré، يجوا لداخل. le prix تاعهم 3 pièces 340. كاين هاد le modèle تاني يتمشى ب les 3 pièces، هاولي كيفاش يجي، فيه وحده صغيره، وحده moyenne، وحده كبيره. le prix تاعهم 420. كاين هاد le modèle، هاولي كيفاش يجي، حاجة بزاف شابه، يتمشى تان ب les 3 pièces، كيما le même principe، وحده صغيره، وحده moyenne، وحده كبيره. le prix تاعهم 360. وكاين هادوما les modèles، هام ليك، كاين هكذا في la forme ronde، le prix تاعهم 320. وكاين هكذا في la forme carrée، كيف كيف le même prix 320. مرحبا بكم. وتوفروا تان des nouveaux modèles في service de table. كاين هكذا في ال bleu يجي 25 pièces، كاين هذا يجي 25 pièces، كاين هذا ال blanc simple، حاجة بزاف شابه، هذا يجي فيه 24 pièces. Chaque vidéo نديرو موديل. في هاد la vidéo ن présenter لكم هذا الموديل واش يجي فيه. يجو فيه. ستة les assiettes creuses هكذا، يجو فيه ستة les assiettes plates صغار، ويجو فيه ستة les assiettes plates كبار هكذا هم ليك، ويجو فيه ستة les bols، ويجي فيه saladier. تما كلش 25 pièces، le prix تاعو 580. مرحبا بكم. نجوزو دوكا deuxième modèle. واش يجي فيه؟ يجو فيه 25 pièces، يجو فيه ستة les assiettes creuses هكذا، يجو فيه ستة les assiettes plates هكذا صغار، ويجو فيه ستة les assiettes plates الكبار، يجو فيه ستة les bols هامليك، ويجي فيه saladier. هاوليك هاد ال motif بزاف شباب هكذا في ال bleu. هاد الموديل كنا خدمناه déjà في 18 pièces، دوكا دخل 25 pièces، le prix تاعو 580. مرحبا بكم. ونختموها بهاد le modèle، حاجة بزاف شابه. هذا اللي يحبوا عفسه vintage، بزاف شباب هاد le modèle. يجي simple هكذا في ال blanc. هاولي كيفاش يجي. يجو فيه ستة les assiettes creuses هكذا، يجو فيه ستة les assiettes plates كبار كيما راكم تشوفوا، ويجو فيه ستة les bols هكذا صغار هامليك، حاجة بزاف شابه، ويجو فيه ستة les bols كبار ولا saladier، تقدروا تيتيليزيوها comme saladier. le prix تاعو هذا 450. مرحبا بكم. وكيما زدنا وفرنا لكم تان هاد ال théière، حاجة بزاف شابه. هذا nouveau modèle. هاوليك كيفاش يجي، les détails تاوعو بزاف شابين. هاوليك les détails تاوعو كيفاش يجو. هاي هذا le prix تاعو 290، يرفد 1.2، la matière تاعو métal. هاوليك يجي بالغطا تاعو والصفايه، وهذا يطيبو فوقو تان، يتحط فوق l'induction، فوق vitrocéramique، فوق الغاز كيما راكم تشوفوا. هاوليك كيما قلت لكم le prix تاعو 290، يرفد 1.2 لتر. وكيما توفرت تان هاد السكريه، تقدروا تمشوها معاه. هادي تان la matière تاعها en métal. هاي لي كيفاش تجي، les détails تاعها. le prix تاعها 110000. اللي حاب يديهم ensemble يطيحوا له 4000 دينار. مرحبا بكم. وختموها مع le dernier modèle هذا تاع les ensembles تاع la vinaigrette. هاولي كيفاش يجي، la forme تاعو كيفاش تجي، وحده للزيت، وحده la vinaigrette. فيهم الكتيبة هذا مع le motif تاع le cœur منا. le prix تاعهم 310. يجونا بال support تاعهم اللي يجي بال bambou، la matière تاع les bouteilles en céramique، ويجوا بالغلاق تاعهم اللي يجينا ب joint بال bambou. مرحبا بكم.